الوصفة ديال اليوم هي من احسن les gratins اللي تقدو ديروا بالسبانخ nature، la lasagne بالسبانخ nature. نقدو نعطيوه الحوت، اللحم، الدجاج، انه الدجاج اللي بغيتو. هنا غنبداو ب la béchamel. عندي طرف ديال الزبدة يذوب، جوج معلقات نتاع فرينه، وغنبدا نخلطها هكا. النار مهيله، غنعطيها جوج د الكيسان ديال الحليب هكا، والنار دائما تكون ناقصه، وغادي نبدا نخلطها غا بشوية. غتشوفوا معنا الحليب الا درناه بارد نبقاو مقابلينها، درناه سخون راه دغيا كتوجد هاد la béchamel هادي. غنعطيها دابا l'assaisonnement. عندي هنا شوية د الملحة وشوية نتاع الابزار، وما نساوش الكوزه اللي كتعطيها واحد الاضافة وواحد المذاق كتبننها اكثر. درناها دابا وجدناها، غنديروها جانبا. كما قلت لكم هاد الوصفة هادي نقدو نديروها nature غير ب la pâte نتاع la lasagne، ونقدو نديروها بالدجاج ولا باللحم ولا بالحوت. هنا غادي نصاوبها انا بالحوت، وهي كتمشي من الافضل بالحوت نتاع ال saumon. هنا غندير واحد شوية زيت الزيتون، البصله، ومن الافضل اللي كانت échalote ناشيها، وغادي نقليها شوية. السبانخ هنا كانوا عندي congelés، الا كانوا وراق تنديروهم حتى هما، نغطيوهم، نقصوا عليهم النار، وراهم دغيا كيهبطوا تيطيبوا، كنبقاو مقابلينهم. شوية ديال الثومه هكا hachée، الملحة والابزار، وها هما واجدين. الكسكاس انا هنا دابا غنستعمل les queues de saumon، هادو راه تيكونوا الثمن ديالهم يعني رخيص على les pavés de saumon، عشان هادوك الطروفات التاليين تيديروهم بوحدهم تيكونوا الثمن ديالهم مناسب. وهاد الوصفة هادي راه كتجي معاهم ولا اروع. عندي هنا الزعتر كنبننوه هكا على البخار، وعندي ورقة سيدنا موسى كنغطي عليهم وكنصبر عليهم واحد 15 دقيقة راهم تيطيبوا. من بعد كنحيد لهم ديك الجلدة ديالهم كما كتشوفوا معنا هنا، وكنزيدهم على هاد السبانخ. وكما كتشوفوا معنا هنا، وكنبدا نفرتت شوية هاد le saumon هذا. تقدروا ديروا saumon fumé، وتقدروا ديروا كما قلت لكم الدجاج، ولا تخليوهم nature اللي بغيتو. دابا غنكريمي هاد الطبق هذا وغادي نخليه يتجمع ويتعسل. هاد الكغاتان ثقوا بيا الاخوان راه من بين les classiques عالميا، les épinards au saumon شي حاجة ولا اروع. كنبداو دابا نطلعوا هاد الطبق ديالنا. كنبداو بواحد الفرشة نتاع la béchamel و la pâte à lasagne، ومن الافضل الا كانت fraîche هكا، يعني كتزيد تعطي اضافه لهاد الطبق هذا. كانت من هذيك الناشفه دوزوها شوية في الماء، وعاد ديروها باش كترطب هاد الكغاتان. دابا غندير الفرماج نتاع la mozzarella وال gruyère، وكنبدا طالع بالفرشات. وكما تلاحظون حتى تندير 3 نتاع الطبقات. ومن الافضل الفران كنكون شعلته على 180 درجه، وكنديرو في الوسط ونخليه حتى تيتحمر ويطيب. la pâte كيما شفتوا راها fraîche دغيا كطيب. وهاد الكغاتان الاخوان راه تيقوا بيا راه تيجي بنين بزاف بزاف. السبانخ راه ماشي هي الخبيزه المغربية اللي تنصاوبوا بها البقوله، توحشنا شي بقوله ني تكون حارة بالزيتون ديالها، ولكن راه كتشبه لها واحد شوية هكا. ونقدروا نديروا هاد الكغاتان هذا يعني بالخبيزه الا بغينا. تيخرج هكا فاش كيطيب تيجي بنين. la pâte تتكون رطبه، تيجي ميدم. شفتوا la béchamel درناها ثقيلة يلاه كتجي مع هاد السبانخ هي هذيك. طبق ولا اروع. تهلاو يودوزو بخير. السلام عليكم.